فضل يبصلها باستغراب وهي واقفة قدامه ماسكة مشبك شعر في ايديها وبتبتسم ببراءة عكس اللي عملته من شوية. قال بصدمة: انت عملتي كده ازاي؟ ابتسمت وقالت ببراءة: شفتها في التلفزيون. وخرجت بسرعة ورجعت وهي شايلة صينية الأكل. هي كانت خايفة انه يقفل الباب مرة تانية، عشان كده كانت حاطة صينية الأكل جنب باب الأوضة عشان تجيبها بسرعة. حطت صينية الأكل على السرير وهي بتبصله عشان تشوف الحزن على وشه وتشوف نظرات الحزن في عينيه وهو بيلوم نفسه على اللي حصل لأخته. قعدت جنبه وطبطبت عليه وقالت: أنا عارفة إنك زعلان وعارفة انك مش عايز تكلمني ولا عايز تكلم حد، بس انا مش هقدر اسيبك لوحدك. بعد وشه بعيد وقال: بس انا عايز ابقى لوحدي. ابتسمت بحنان وقالت بتوتر: اكتر وقت الواحد بيبقى محتاج حد جنبه هو الوقت اللي بيقول فيه انا عايز ابقى لوحدي. بيبقى محتاج يحس ان في حد جنبه. صدقني الحزن عامل زي الوحش، ما بيهجمش عليك غير وانت لوحدك. انا هقعد ساكتة خالص، مش هنطق ولا كلمة، بس خليني جنبك. كلماتها الصادقة العفوية طفت جزء من حزنه. هز راسه بالموافقة من غير ما يبصلها، فقعدت جنبه وهي بتبتسم بحنان. اما هو فكان بيحاول بقدر الامكان ما يبصلهاش. وجودها جنبه بيربكه وبيبعد حزنه غصب عنه. اتنهد بتعب وحط راسه على رجليها زي الطفل الصغير وقال بتعب: انا تعبان قوي، انا السبب، يا ريتني ما كنت اتجوزتها. عايزه اطمن على رؤى، بس بانهي وش؟ مش هستحمل اشوفها بحالتها دي وانا عارف ان انا السبب في اللي حصل لها. مدت ايديها وهي بتمسح على شعره بحنان: لا يا عاصم، انت مش السبب ومش غلطتك. انت حبيت واتجوزت، انت ما كنتش تعرف انها هتعمل كده. ما تحملش نفسك ذنب مالكش ذنب فيه. سمعته وهو بيقول بندم: لو ما كنتش اتجوز. عشان تقاطعه وتقول بحزن: ده مقدر ومكتوب يا عاصم، محدش بيعرف يغير قدره. مش ذنبك انك حبيت ومش ذنبك انك وثقت فيها، هي اللي خانت الثقة مش انت. غمض عينه بألم وقال بحسرة: دي سقطت نفسها، موتت ابني. للدرجات دي كنت مغفل؟ ما حسيتش بكل الغل والكره اللي فيها؟ طب اللي في بطنها ذنبه ايه؟ ليه تموته؟ ليه تحرق قلبي ليه؟ ونزلت دموعها وهي بتقول بصوت مخنوق: عشان خاطري يا عاصم ما تعملش في نفسك كده. انت عارف ان رؤى بتحبك قوي ومستحيل تلومك على اي حاجة. انت اصلا مالكش ذنب، كفاية بالله عليك، حالتك دي بتكوي قلبي. قام قعد وهو بيبصلها بحزن وجات على شفايفه ابتسامة صغيرة عشان يلاقيها بتحضنه وهي بتعيط وبتقول بنحيب: ما تلومش نفسك عشان خاطري، انت مالكش ذنب في حاجة. ابتسم غصب عنه وهو بيطبطب عليها بحنان وقال: طب بطلي عياط، بتعيطي ليه كده؟ عشان انت زعلان ومش عايز تشوفني ومن امبارح بعدني عنك، وانا ما اقدرش ابعد عنك ولا اقدر اشوفك في حالتك دي. بعدت عنه وهي بتبصله وقالت بخجل: انا بحبك قوي يا عاصم. ابتسم وهو بيبص لحلمه السعيد اللي ابتسمت وسقفت بسعادة اول ما شافت ابتسامته. اخيرا ضحكت، تعرف ان ضحكتك حلوة قوي. همس جنب ودنها وقال بخبث: انتي بتتحرشي بيا يا حلم، شوية بحبك وشوية ضحكتك حلوة، شوية كمان وهتغرغري بيا وانا بصراحة ما هصدق. بعدت عنه وهي بتبصله بصدمة وخدودها حمرة من الخجل وجريت من قدامه ووقفت قدام باب الأوضة وهي بتقول بغضب: على فكرة انت قليل الادب وانا مش بحبك. وقعدت على كرسي خشب بعيد عنه وهي بتربع ايديها وبتقول بضيق: اتفضل بقى كل عشان انت ماكلتش من امبارح. جت على شفايفه ابتسامة صغيرة وهز راسه بالموافقة وسمعها بتقول بضيق طفولي: وعلى فكرة بقى ضحكتك مش حلوة.